الزكاة هي الركن الثالث من أركان الإسلام، وهي نظام اجتماعي واقتصادي كفيل بحل الكثير من المشاكل كالفقر والسرقة والمجاعات وغيرها، وهي مقدار مخصوص في مال مخصوص لطائفة مخصوصة. أموال الزكاة ومصارفها: الذهب والفضة والعملات الورقية وبعض الأنعام كالإبل والبقر والغنم، وبعض الزروع والثمار كالتمر والعنب والحب والأرز وغيرها. ولا تجب فيها الزكاة إلا بشروط، أهمها بلوغ النصاب وأن يحول عليها الحول. النصاب هو القدر المعين الذي إذا وصل إليه المال وجبت فيه الزكاة، فلا تجب الزكاة في الذهب مثلا إلا إذا بلغ وزنه 20 مثقالا، بما يعادل 85 جراما من الذهب الخالص. وقياسا على الذهب يتم التعامل مع الأوراق النقدية، فإذا بلغ مال المسلم ما يعادل 85 جراما من الذهب وجبت فيه الزكاة. أما الحول هو أن يمر عام كامل على هذا المقدار المحدد من المال، لا ينقص بدين أو غيره. مقدار الزكاة الذي يجب دفعه هو ربع العشر، أي بنسبة 2.5%. المستحقون للزكاة: الفقراء والمساكين، وهم أهل الحاجة الذين لا يجدون شيئا أو يجدون فقط بعض ما يكفيهم. العاملون على الزكاة هم الذين يتولون جمع الزكاة وتقسيمها، ولا يشترط أن يكونوا فقراء. المؤلفة قلوبهم هم الذين دخلوا حديثا في الإسلام، فيعطون من مال الزكاة رحمة بهم وتأليفا لقلوبهم. في الرقاب، أي في المساعدة على اعتاق العبيد قديما، أو فك الأسرى من المسلمين حديثا، أو افتدائهم بالمال. الغارمون وهم أصحاب الديون الذين عجزوا عن سدادها. في سبيل الله، أي المجاهدون في سبيل الله وطلاب العلم. ابن السبيل هو الشخص المسافر الذي فرغت نفقته، فيتم إعطاؤه ما يكفيه ليصل إلى بلده.